قانون جديد بسبب l'équipe nationale، بسبب بونجاح. OK. بعد المهزلة اللي صرات في 2022 وين قاساما ما شافش كامل في الفار وحرمنا من التأهل للمونديال، فيفا داروا قانون جديد وطبقوه في المونديال تاع الشباب، وراح يديره في المونديال تاع 2026، وين كل مدرب عنده الحق يطلب من الحكم يشوف الفار 3 مرات خلال المباراة. يعني إذا زعما كانت كاينة penalty و l'arbitre ما صفرهاش، يروح المدرب يطلب بالفار والحكم يروح يشوف الفار. من المشكل أنه هاد الشي راح يضيع بزاف الوقت و rythme المباريات راح ينقص، واحتمال نشوفوا وقت بدل ضائع فيه ربع ساعة ولا أكتر. وش رايكم انتوما في هذا القانون؟ est-ce que راح يفيدنا ولا راح يكون ضدنا؟ شوف لي الفار، عندي بيناتي، شوف ازرب. سمر اه اجي اجي.